صلوا على النبي. الله القول ذكر الله يبدع وصلوا على النبي. يا لا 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 لي لا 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 لا. أول القول ذكر الله يبدع وصلوا على النبي، والذي بعدها مني سلام على أشرف القبائل. الشيوخ 4 و4 قبايل رجال بني سليم، جابريا ودعوة بالمفضل وقيف أولاد سعدي، ويل مقبل سعود الضيف والخصم يلقونه بشر. 4 أخوان كل له مقاما وكل له قبيله، العواجي ورزق الله ورمضان واسعد بوالي. العواجي ورزق الله ورمضان واسعد بوالي. وانزهمنا على دوسين وابني عمر من لا يفتنا، وانزهمنا على يوسين نعم الرجال وصلبنا. احتموا من شفا عيسان الى راهوة البر للحجير، واحتموا من طرف نوان الى دوق الى والمنقضية. والعمارة حموا شمرخ وراس الفراع وجربيده، والحدود الذي من دون دهمه ومعشوق أهلنا. والحدود الذي من دون دهمه ومعشوق أهلنا. والذي في شفا سيحان وفي العسيل وفي برحرح، صنوا الحد من صوب الشلاوى ودعوى المالكية. والمناصير منا والعمارة الذي ويلا سقامه، والشاعيب والمخواه والليب ودل أحسبها. واندعانا الفهد قمنا وصحنا مع صقر الجزيرة، عندنا صنعة البندق وصنع النوافع والقنا. عندنا صنعة البندق وصنع النوافع والقنا. وبعد عندنا صنعة رصاص ينوز وينتقدم، لو لزمنا خصيم لازم الطير تروى من دماها. لو لزمنا خصيم لازم الطير تروى من دماها. احتمينا ديار واقف حدها والمال مرعي، كم ديار رعينا في حياها وقف رسيلها. كم ديار رعينا في حياها وقف رسيلها. يا لا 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 لا